السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملو توجور في لابارتي ديال تريسينتي لابارتي 6. دونك اللي غنهضروا فيها على لو ديشارج دان كوندونساتور. نصيحة إلا مازال ما شفتيش لابارتي ديال الشارج ديال لو كوندونساتور رجع شوفها، حيت فينالمون راه تيتشابهوا هاد لي دو بارتي. دونك إلا فهمتي مزيان لابارتي ديال الشارج ما غتلقاش مشكل في لابارتي ديال الديشارج. الوغ هنا عندنا لو مونتاج إلكتريك. دونك هنا عندنا لو جينيراتور E, la force électromotrice E, la résistance R, وعندنا لو كوندونساتور C. وهنا عندنا لانتيريبتور. الوغ بالنسبة لهاد لانتيريبتور عنده جوج ديال لي بوزيسيون، لا بوزيسيون الأولى و لا بوزيسيون الثانية. الوغ إلا درنا لانتيريبتور في لا بوزيسيون الأولى دونك هنا راه غنخدمو لا بارتي ديال الشارج. دونك ديجا شفناها. إلا درنا لانتيريبتور في لا بوزيسيون 2 اللي غنخدمو في هاد لا بارتي هاد لا سيونس دونك هنا لا بارتي ديال الديشارج. دونك هنا تيعطيك المونتاج بحال هكا. إلا كنتي في لا بوزيسيون 1 راه لا شارج ديال لو كوندونساتور، إلا درتي في لا بوزيسيون 2 راه لو ديشارج ديال لو كوندونساتور. الوغ كوم دابيتود غنحاولوا نحددوا لي زيكواسيون ديفيرونسييل ديال يو سي كيو اي و يو ار. مي افون نفكركم بلي فورمول اللي غنحتاجو. دونك تفكروا معايا بلي كيو لا شارج راه تتساوي دونك سي يو سي. بالنسبه لو كورون اي تيساوي دي كيو على دي تي اللي هي سي دي يو سي على دي تي. دونك هادو راه خصكم تحفظوهم. وعندنا لا لوا دوم حتى هي غنحتاجوها ار فوا اي. ومن بعد بالنسبه للطو دونك راه هي ار سي لا كونستانت دو طون اللي قلت لكم راه غندير فيديو خاص بها نشوفوا كاع لي اللي تيتحطوا بالنسبه للطو. وواحد لا كيسيون حتى هي تتحط لكم نشوفوا كيفاش نتعاملوا معها. الوغ نبداو على بركه الله نحددوا ليكواسيون ديفيرونسييل ديال يو سي. دونك كوم دابيتود غنبداو من لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. شنو تتقول لك؟ تتقول لك بلي لي طونسيون دونك تو دابور نمثل لي طونسيون. دونك هنا غيكون عندنا لو كورون الكتريك اي. وكيف قلت لكم ديما بالنسبه لي ريسبتور ار او سي لا طونسيون تتكون العكس ديال لو كورون. في لا كونفونسيون ريسبتور لا طونسيون تتكون العكس ديال لو كورون. دونك لو كورون هنا هابط دونك لا طونسيون غتكون طالعه. دونك هادي يو ار وهادي يو سي. متفقين؟ الوغ شنو تتقول لك لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون؟ تتقول لك لا طونسيون او بورن دو جينيراتور تتساوي لا سوم ديال لي طونسيون او بورن دي ريسبتور. الوغ في هذا الكا ديال الديشارج ما عندناش ان جينيراتور. دونك شنو غنديرو تو سامبلومون غنديرو يو ار بلس يو سي تتساوي زيرو حيت ما كاينش لو جينيراتور. مزيان. الوغ بالنسبه ل يو ار راه هي دابخي لا لوا دوم ها هي ار فوا اي. دونك غنعوضها دونك ار فوا اي زائد يو سي اتيغال ا زيرو. مزيان. الوغ من بعد اي باش غنعوضها ها هي دونك سي دي يو سي. دونك شنو غتولي عندنا؟ غتولي عندنا ار سي دي يو سي على دي تي زائد يو سي. واش هادي ايكواسيون ديفيرونسييل؟ نورمالمون علاش؟ حيت عندنا لا غروندور و لا ديريفي ديالها. دونك هادي سي اون ايكواسيون ديفيرونسييل. دونك غنأثرها. دونك هذه هي لا ديفيرونسييل ليكواسيون ليكواديف ديال يو سي. هنا بيان سور بالنسبه لار سي نقدر نعوضها بالطون سينون نخليها بحال هكا. الوغ من بعد باش نحدد ليكواسيون ديفيرونسييل ديال كيو لا شارج اشنو غنديرو؟ دونك هنا ما غنمشيوش بعيد. اشنو عندنا؟ كيو تتساوي سي يو سي. دونك الا بغيت يو سي شنو غتساوي؟ هي كيو على سي. ومن بعد نعوض هنا في ليكواسيون ديفيرونسييل شنو غتولي عندنا؟ دونك غتولي عندنا ار سي دي على دي تي ديال من؟ ديال يو سي. وشنا هي يو سي؟ هي كيو سور سي زائد دونك يو سي غنعوضها بكيو سور سي. دونك هادشي شنو تيساوي؟ تيساوي زيرو. متفقين؟ الوغ من بعد هاد واحد على سي نقدر نخرجها على برا. علاش؟ حيت سي اون كونستونت. دونك غتولي عندنا ار سي فوا 1 سور سي لا ديريفي ديال كيو على دي تي زائد الوغ هاد ديبول ار سي تينشف لي فيتر. دونك
كيو على سي تتساوي زيرو. متفقين؟ دونك سي مع سي غتمشي، غتبقى ليا ار دي كيو على دي تي زائد كيو على سي est égal à زيرو. وهنا بيان سور راه نقدر نخلي ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي بحال هكا حيت عندي لا غروندور ولا ديريفي ديالها. سينون كيف تنقول لكم ديما باش يبان لينا لو تيرم ديال ار سي اللي هو طون. دونك هنا شنو غندير؟ غنضرب في السي. دونك الا ضربت في السي غنحاولوا نضربوا في السي هنا وغنضربوا في السي هنا. دونك شنو غيولي عندنا؟ شنو غتولي عندنا ليكواسيون؟ غتولي عندنا ار فوا سي دي كيو على دي تي. دونك غنشرو هاد السي. دونك السي الا دخلت على هنا غتمشي مع هاد السي اللي كاينه لتحت غتبقى لينا كيو ايت ايغال زيرو. دونك زيرو فوا سي راه هي زيرو. دونك هادي ليكواسيون ديفيرونسيال ديالنا بالنسبه لا شارج. دونك غنأثرو حتى هي و ار سي راه هي الطون. دونك نقدر نعوضها بالطون. دونك هذا بالنسبه لا شارج. الوغ بالنسبه لو كورون، بالنسبه لو كورون غنرجعوا لهاد ليكواسيون. دونك شنو عندنا؟ عندنا ار اي زائد يو سي تتساوي زيرو. مزيان. دونك ار اي غنخليها حيت تنقلب على ليكواسيون ديفيرونسيال ديال لو كورون. الوغ بالنسبه ليو سي دونك هنا يو سي دونك اشنو قلنا بالنسبه ليو سي؟ دونك تو دابور شنو غنديرو؟ دونك سمحوا لي هنا غندير لا ديريفي. دونك غندير لا ديريفي ديال هاد لو تيرم ولا ديريفي ديال هاد لو تيرم. دونك دي سور دي تي ديال من؟ ديال ار اي زائد تعاملوا معنا الله يرضي عليكم. دونك دي يو سي على دي تي ونفس الحاجه. دونك لا ديريفي ديال زيرو راه هي زيرو. متفقين؟ دونك ار هنا كونستونت نقدر نخرجها على برا غتبقى ليا دي اي على دي تي زائد دي يو سي على دي تي تتساوي زيرو. مزيان. الوغ هنا من بعد شنو غنديرو؟ الوغ عندنا الحق نضربو هنا في السي هاد لو تيرم وهنا عاوتاني نضربوه في السي. انا غنقول لكم علاش. دونك من بعد غنشرو غتولي عندنا ار سي دي اي على دي تي زائد سي دي يو سي على دي تي تتساوي زيرو. مزيان. وشنا هي سي دي يو سي؟ ها هي هو لو كورون. دونك شنو غيبقى عندي هنا؟ دونك ار سي دي اي دي تي زائد دونك سي دي يو سي على دي تي راه هي اي تو سامبلومون تتساوي زيرو. دونك هذه ليكواسيون ديفيرونسيال ديال لو كورون. متفقين؟ الوغ من بعد بقات لينا ديال لا طونسيون يو ار. الوغ شنو عندنا؟ دابخي لا لوا دوم عندنا ار فوا اي. ها هي. دونك الا بغينا اي اشنو غتساوي؟ هي يو ار قسمه ار. متفقين؟ ومن بعد نعوضوا في ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك غنرجع نعوض في ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك هنا ار سي دي سور دي تي ديال اي. وشنا هي اي؟ هي يو ار على ار زائد دونك اي اللي هي يو ار على ار تتساوي زيرو. مزيان. الوغ هاد ار نقدر نخرجها على برا حيت سي اون كونستونت. دونك غتولي ار سي على ار دي يو ار على دي تي زائد يو ار على ار est égal à زيرو. الوغ ار غتمشي مع ار غتبقى لينا سي دي يو ار على دي تي زائد يو ار على ار est égal à زيرو. مزيان. الوغ هنا غنحاول نضرب في ار. غنضرب كلشي في ار. دونك في هاد لو كوتي غنضرب في ار. راه نقدر نخليها بحال هكا راه هادي سي اون ايكواسيون ديفيرونسيال. سينون دونك الا ديفلوبينا هادي غتعطينا ار سي دي يو ار على دي تي زائد دونك ار غتمشي مع هاد ار اللي كاينه لتحت. دونك غتبقى لينا يو ار تتساوي زيرو. دونك هادي هي ليكواسيون ديفيرونسيال بالنسبه ل يو ار. الوغ في لابارتي الجايه ان شاء الله نهضروا على لا سوليوشن ديال هاد لي زيكواسيون ديفيرونسيال كيف درنا في لابارتي ديال الشارج.